صافا لاباس عليكم؟ صافا وليد. فين ابو ايوب؟ نهار كبير هذا. مزيان. توحشناك والله الا والله فرصه يلا. سعيد. انت انا خويا توحشتك. والله الا فرصه جميله اللي تجمعنا فيها. جمعنا كافي اس دي اش. والله الا صافي بليزير. صافا كي غادا الامور؟ تبارك الله عليكم، الحمد بعد لله دخلنا كلشي في مزيان. كلشي مزيان يا وليد. تبارك الله عليكم. الوغ غادي نعمل اون بتيت بريزونطاسيون للناس اللي دخلوا جداد ولا اول مره كيتفرجوا في هذا البروجي ديال الكافي او سي دي اش. دونك كافي او سي دي اش واحد الكونسيبت جديد اللي عملته او سي دي اش هاد البيريود هادي في هذا الكونفينمون. هو عباره عباره على دي لايف اللي كنعملوه مع دي انترفونون. كل مره كنستضيفوا شخصيه جديده، ضيف جديد، مواضيع كنناقشوا مواضيع مختلفه، وباش كلشي كيستافد في هاد لا بيريود. بالنسبه للاو سي دي اش، سي اون اسوسياسيون espace citoyenneté pour le développement humain créée par les jeunes pour les jeunes. دونك اس دي اش هي اسوسياسيون غير لي جون، حتى السن ديالهم كيتراوح ما بين 21 24. دونك كاملين بينا دي جون. الاعضاء ديالها كيتواجدوا تقريبا في المغرب كامل، يعني على حسب الدراسه ديالهم. كاين اللي كيقرا في طنجه، كازا، الرباط، الداخله. دونك المغرب تقريبا كامل. والخدمه ديالنا على حسب لي زيفينمون داكشي كيكون في لو نور، يعني طنجه، تطوان، الحسيمه. دونك هذه اون بتيت بريزونطاسيون، واللي عاد اول مره كيتفرج في اللايف يتابونا معنا باش يشوف مره اللي ما جا ضيوف جدد. وليد، مزيان. قبل ما نبدا معاك اللايف غادي نعطيك لونشينمون زعما اللايف كيفاش غادي يجوز. جو بونس الكاميرا عندي مضببه. ها. اوكي. في الاول الفقره هما اللايف غادي يجوز على ثلاثه الفقرات. الفقره الاولى غادي تكون بريزونطاسيون عليك تينا، المسار الدراسي ديالك، المسار المهني، اش كتعمل ايتترا. البارتي الثانيه غادي تكون على شنو هو لامباكت ديال لو كوفيد ولا هذا الوباء هذا ديال كورونا فيروس على لونتربرونيا اون جينيرال، ولا على لي جون اونتربرونور بحالك. شنو غادي يكونوا العواقب من بعد ايتترا ايتترا. ولا بارتي الاخريه غادي يكونوا دي كونساي من عندك، دي ريبونس اللي على دي كيستيون اللي كيكونوا عند اي جون باغي يبدا المقاوله ديالو، ولا باغي يدخل هذا الدومين ديال لونتربرونيا ايتترا. دونك سي تو. كنعطيك لا بارول وليد. بارفي بارفي، شكرا بعد ايوب. مرحبا بيا صافي معكم. بليزير. جو بونس كو كتب لينا نتلاقاو شويه قبل الحجر الصحي. كنا تلاقينا يس. مجموعه الامثله ديال التوجيه اللي كنتو درتو في طنجه. يس. وليد مشروح شكون هو شاب مغربي التقريب العادي اللي كنقول كل نهار. 24 عام. كيدير شويه ديال الابتكار الاجتماعي والمقاوله الاجتماعيه. الحلم ديالو هو انه يلقى كيفاش يبدل داك المحيط اللي عايش فيه والطريقه ديال التفكير اللي كنعيشوا فيها كمجتمع لواحد الطريقه ديال التفكير اللي هي غدا العمليه اكثر ما هي طريقه التفكير ديال الانتظار وديال انا كنتسناو شي حاجه طيح علينا من السماء. في خدمتي شنو كندير؟ فانا عندي جوج المشاريع كنخدموا عليهم. مشروع في تلقين مهارات الحياه للاطفال والشباب اللي هو نوبوكس لاب. دونك كنخدموا فيه على طرق جديده ومغايره في التعلم وفي التجربه التعليميه للوليدات والبنيتات الصغار. اي ديرنييرمون ولينا كنخدموا فيه حتى مع الشباب، وعندنا نيت واحد البرنامج اللي لينا الشرف اننا نطلقوه غدا ان شاء الله، اللي هو اكبر برنامج ديال الابتكار الاجتماعي في المنطقه العربيه، واللي نوبوكس لاب هي المسؤوله على البارتي ديال التدريبات وديال المحتوى اللي غادي يكون فيه. غيكون مع جامعه محمد بن خليفه والاسلاميك يوث كونسل سوغلاب والبرنامج الامم المتحده الانمائي في لبنان. دونك غيكون فيه اكثر من 20 ناسيوناليتي. من غير هذا الشيء المشروع الثاني اللي خدامين عليه واللي دابا كيدوز من مرحله اعاده تهيئه ولا اعاده هيكله، اللي هو تفنن. هو تفنن سي واحد المنصه اللي خرجت تقريبا هذه واحد العام وشي شهرين بحال هكاك. كتخدم على كيفاش انا تسبريدي واحد مجموعه الرسائل الايجابيه عن طريق محتويات رقميه وتواصليه. دابا في واحد لافاز اللي كتعاود تعجن كامله باش تزيد تكبر. الحمد لله العام اللي فات وفقنا في اننا نديروا حملات اللي كبيره وكبيره بزاف. دابا كنوجدوا باش الامور تزيد تكبر وتكبر اكثر واكثر واكثر ان شاء الله. من غير هذا الشيء مؤخرا تم التعيين ديالي كنبعث الشباب العربي للتنميه مع المركز العربي للشباب.
وبصيفط واحد المهنه اللي عندي اللي ما كنمثلهاش دابا زعما في هذا اللايف هذا، اللي هي انني مسؤول على مشاريع الشباب في المغرب مع برنامج المتحده الانمائي. تبارك الله، فوالا. وفيليسيتاسيون على البوست الاخري، شكرا ومزيدا بزاف. من التوفيق والتالق في لي دو زونتربريز ديالك. وليد، كيف امين. ما كتعرف باللي كما قلتي قبيلتي، اي جون كيكون غادي في ديك المسار ديال القرايه كيتسنى فويا يشبر الدبلوم ويبدا يقلب على خدمه. تينا نعم. العكس، بديتي وانت باقي صغير. امتى قررتي انك تبدا في الدومين ديال لونتربرونيا ولا رياده الاعمال؟ مزيان. ديجا هنا جو بونس هاد القضيه تكون مهمه الا كانوا معنا ناس هنايا دي باشولي ولا ناس اللي غادي يديروا التوجيه ديالهم. فالقصه ديالي انا الحاجه اللي فيها زوينه تكون مختلفه على القصص الاخرين ديال المسار الدراسي العادي اللي كنعرفوه كاملين. فانا قبل ما ندير فاش كنت في الباك ما كانش المهم قبل كاع من الباك، عقل من الساكيام كان عندي واحد المدرسه هي اللي كانت في بالي، هي اللي خاصني ندير زعما كانت في بالي ما مفكش عليها. هي المعهد العالي المهن السينما والتصنيع البصري اللي كان يلا غيتحل العام اللي خديت فيه الباك في الرباط. دونك كنا من قبل ما يتبنى كنمشي نسول عليه وكل شيء. دونك بحال بلوز مو كنت عارف راسي شنو باغي ندير. مي الحاجه اللي وقعات وما كنتش كنتوقعها بزاف، وكنت بالنسبه لي هذاك الميعاد في واحد المهنه اللي خاصك تكون كتعرفها، اللي كتكون كتبراتيكيها ماشي بالضروره بالنقاط، وما كان حتى شي حاجه قبل اللي فيه الهضره على انه غيكون بالنقاط. دونك كنا دوزنا الكونكور قبل الباك ديالنا. فاش جبت فاش داز الكونكور الحمد لله داز مزيان كلشي هو هذاك. الحمد لله. اي نورمالمون شنو قالوا كانوا تخرجوا النتائج ديال داكشي قبل النتائج الباك ما يخرجوا وراه. من خرجوا وراه داروا السوي. دونك من داروا السوي كانوا داروا 13، انا كنت جبت 12 91. دونك ضيعت هذيك المدرسه بصفر فاصله صفر 9. هذاك سيتي واحد لو شوك اللي عمري نسيتو. واحد لو شوك اللي علمني بزاف د الحوايج من بعد. كو التوجيه ماشي بالضروره بعض المرات ان دوك الحوايج اللي كتكون عندك في البلون هما اللي بالضروره كيخصك ديرهم. وبالعكس حلاوتها هي بعض المرات التجارب اللي كتحس بحال كنقولوا هاد السقطات اللي كتقول لك راه واقيلا ما توفقتيش في واحد التجربه. الغلط اللي الحمد لله ما دارش هو انني قلت اوكي شنو غادي ندير من بعد، اجي نجرب حاجه واحده اخرى. هنا هادشي علاش عنده علاقه بالمقاوله وكل شيء. هنا كانت جاتني الفرصه باش قريت في واحد جوج سيمانات في الكليه ديال العلوم اللي كاينه في الرباط لي بيسيغ. ديك جوج سيمانات قلت صافي واقيلا لافاك ما كنتش كنسمع عليها بزاف الهضره زوينه. مي قلت راه مادام انا الناس راه كينجحوا فيها وكيديروا فيها واحد الباركور زوين، دونك اجي نحاول. شويه داز الوقت بديت القرايه ويوصلني ابيل من عند الدراري كوم كوا راه كاينه اخر لائحه ديال ديال الانتظار في الفيست ديال طنجه في كليه العلوم والتقنيات في طنجه. اجي غدا راه عيطوا لي فريمون مع شي 8 الليل. اجي انت وشي دراري صحابك راكم طلعتوا فيها زعما واجيو تشوفوا واش غتوصل فيكم النوبه في التقياد. دونك مشيت شدينا الطريق بالليل، واحد الدري صاحبنا مشى مسكين كاع بلا بيرمي. مشينا وصلنا لطنجه. انا اخر واحد تقيدت، كنت فريمون انا اخر واحد في ليست داتونت. تما كانت بدات التجربه ديالي في زعما مع واحد كما كنقولوا واحد التجربه في التعليم العالي. وتجربه ما بعد الباك بعيد على الدار حيت انا ولد سلا. دونك لقيت راسي في طنجه، دونك تازو فريد زائد غنقرا شي حوايج اللي كانوا قراب شويه لا فورماسيون ديالي اللي هما جيني الكتريك جيني ميكانيك. اي بوي الحاجه اللي ما كنتش كنتوقعها هو انني عاقل اول مره سمعت شي واحد عنده نون فاليدي، يعني ما نجحش في واحد الموديل. بقيت كنضحك نقول واش بنادم نيته كيسقط. شنو طرا لي ذاك العام بقاو ليا شحال ديال الموديول 8 ديال الموديول من 12. واو. وهذه ما كنتش كنتوقعها. ما كان هذا الشيء فيه بزاف الاسباب ديال انني ما كنتش ديت الريتم اللي المطلوب اللي كان خاص يكون في المطلوب في لافاك. ما كنتش عارف كيفاش نبدل من ديك لونفيرونمون ديال سميتو ديال الليسي والطريقه اللي كتكون ديما ديبون الاساتذه، لانك في واحد البلاصه اللي مفتوحه وخاصك تعلم راسك وانت تقلب على المعلومه. ما قدرتش نولف على المود دو في كامل. صعيب. اول عام كتمشي بعيد على الدار وكل شيء، وهادشي كامل عوامل خلات ان ذاك العام ما كنتش توقع وما توفقتش في الدراسه فيه. اي ما كانش حتى في لي زاكتيفيتي ديالو ما كانش عام اللي عمر بالانشطه. وانا واحد الانسان اللي كان عزيز عليه ندير الانشطه كيقولوا موازيه للدراسه ولا باراسكولير، مي هي كل شيء ومن بعد نهضر على شي هي كل شيء. دونك افيكتيفمون كنت كنفكر كاريمون ما بقاش في ديك لافاك، ما بقاش في لي بيستي. كنقول انني خاصني نرجع للسلا ونشوف ديك الساعه واش ندير لو اس تي سلا ولا ندير شي حاجه مهم زعما واقيلا ديك ماشي الحاجه اللي بغيت ندير. اي ا مومون دوني تفكرت واحد المره كنت المهم شفت واحد النادي في المدرسه اللي كان سميتو اناكتيف. نادي كيخدم على المقاوله الاجتماعيه كيف ما كانوا كيقولوا في ديك الوقيته.
علاش قلت كيف ما كانوا كيقولوا في ديك الوقيته، حيت عاقل اول مره غادي نشوف لو ستوند ديالهم في لافاك كان بريمير اني ديالو، بقيت كنضحك عليهم. علاش بقيت كنضحك عليهم؟ حيت تنقول كيفاش انا واحد في الكليه وكذا وكيقول بلي انا كندير المقاوله واللعيبات، وانا كيبان لي داك الشيء زعما واحد التناقض كبير، ما كيبانش لي ممكن. ديك الساعه ما كانش كيبان لي بلي ديك القضيه ممكنه. داز واحد شويه د الوقت في الصيف اللي كنت باقي كنقرر واش غنبقى في طنجه ولا لا، وانا نتلاقى مع واحد الفيديو تلاقيت معاه في الانترنت، بارطاجاه واحد الصديق ديالي سميتو غسان بن شهاب، جو بونس تكون كتعرفو. هاد الفيديو فيه فريق مغربي اللي هو ليبي، وصلوا للنهائيات مسابقه عالميه ديال المقاوله وهي اناكتوس. دونك تما قلت بلاتي راه هذا البلان هذا راه فهمتيني واش اول شي اللي ضحكت عليه، هادو ملي طلعت عليهم عرفتي القضيه الاعذار فاش كتبدا تسربي الاعذار راسك، وياك ما غير حيت ليمي، غير حيت المدرسه المحمديه للمهندسين. شوف بنادم كيفاش كيهضر بالونجلي سبيد لعيبات كيعبر 5000 واحد، بريزونطاسيون ناضيه، بروجي واعرين، او كيفاش هذا البلان هذا، وعجبني داك الشيء. قلت عرفتي واقيلا كاينه شي حاجه اللي تقدر تخليني نبقى في طنجه، واش خليني زعما نكمل في اللايف اس تي. افيكتيفمون تسنيت حتى دخلت لهاد ليكسبيريونس هادي. دونك قلت اجي نتسنى فوقاش غادي يكون اول سميتو اول ريكروتمون. مشيت دخلت مع الكلوب، نهار اللي دخلت مع داك الكلوب تبدلت تقريبا حياتي كامله. سي فغي كو قبل كنت منخرط مجموعه ديال الانشطه الموازيه للدراسه كيف ما كيتقال، كنعاود ناكد، ولكن هي لا باز، هي كل شيء. مي عمرها كانت بديك الطريقه اللي كانت في اناكتوس. واحد الحاجه اللي كانت واعره بزاف هي انني كنت تعلمت نونوغي ونشرف الفشل. عرفتي فاش داك الفشل كتولي كتعطيه قيمه وكتفهم باللي هو كل شيء، وباللي في الحياه زعما الاساس ديال الحياه ماشي هو تنجح، مي هو تغلط بالزربه وبزاف د المرات وتصلح داك الغلط اللي كديرو باش كتولي بالضبط. كتعلم بزاف ديال الوصول اللي عمرك كنتي كتفكر فيهم من قبل. هذا الشيء اللي وقع. تماك بديت التجربه ديالي في اول مشروع زعما بسيط، كشاب كيحلم انه يدير شي حاجه في عمر 19 عام. كان مشروع فاشل، كنت مسير مشروع فاشل في الفريق، كان عندي 20 واحد في ليكيب. خرجتهم كاملين حتى واحد الوقيله ما باغي يحمل يخدم معايا من بعد. داز العام اللي وراه قلت شنو راه يمكن خاص شي حاجه نبدلها. قلت يمكن زعما راه بليسكو عجبتني ليكسبيريونس، ولكن غير زبلتها في شي حوايج، واجي ندير راسي واحد البينو، اجي نراجع راسي. ايفيكتيفمون داكشي اللي درت، قلت اجي نراجع راسي. الحمد لله داك الصيف بديت كنحاول نقرا نتعلم، نتلاقى ناس اللي كانوا كيبانوا ليا تبارك الله داروا شي حاجه وتما طلبه اللي كيديروا شي حاجه في حياتهم. كيبان لي شي ايفينمون هما فيه كنمشي عاقل ديك الساعه. حنا الرفاعي كتبت لي في واحد ليفينمون في ام سايز في واحد الكوان سميتو دير سبيس بالحد في الرباط، مشيت نحضر. عجبني داك البلانات، قلت عرفتي شنو واقيلا هذا الشيء هو اللي باغي ندير. هاد اللعيبات هادي كانت غادا اون باراليل، سكو داك العام الثاني نيت كنت باقي ما فاليديتش في موديول، يعني حسيت بلي غادي نزيد الدوس ديالي ما غاديش ناخذه في عامين، غادي ناخذه في 4 سنين. هنا كتلقى راسك في واحد الكونتراست ولا واحد الكونتراديكسيون كبيره، ديال انت عندك واحد الاحلام ودوك الاحلام كبار، مي اون ميم طون دوك لو تروك دو باز اللي كيحطهم المجتمع ولا اللي الناس كيفرضوهم عليك، اللي هما انك تقرا وتنجح وما تعاودش، ما كاينين، ما متوفرينش. علاش؟ حيت انت واحد المثال ديال واحد السيد اللي ماجورني عامين في لافاك. مي الحاجه اللي كانت انتيريسون سي كو الموديول باش كنت لي موديول الاغلبيه كنت كنجيب راتراباج، كنت كنكومبونسي باللونغي كومونيكاسيون. هادشي راه كان ما يمكن. دونك ايفيكتيفمون هاد الحاجه، هاد الفرصه هادي كانت يمكن وقيله احسن واخيب، وقيله الصراحه ماشي اخيب حاجه، كانت وقيله من احسن الحاجه اللي وقعت. سيكو داك العام اللي وراه، داك العام الثالث، كنت قادر ان يكون عندي سيمستر، لا جو بونس العام الرابع اللي كنت بديت كنضج فيه اكثر في الجانب المشاريع المقاوله. كنت بقى عندي سيمستر خاوي، دونك بحال واحد الوقيته تفرغت كاريمون لداكشي اللي كنت باغي نتعلم وباغي ندير. ما جا داك العام مثلا هذيك 4 سنين حتى لقيت راسي وليد راه عارف راسو شنو باغي يدير، غيدير واحد الليسونس. ديك الليسونس درتها درت واحد الليسونس اللي غنرتاح فيها، اللي النص ديال لي موديول ديالها قريتهم في التيران لي بروجي اللي خدمت عليهم، النص الاخر سيتي دي تيماتيك اللي كيعجبوني. فريمون سيتي با ما مشيتش لداك الليسونس اللي زعما اللي كنقول هي كيقلب عليها كلشي، مي الليسونس اللي كنقول راه واقيلا هي اللي غتكون مور سبيشال بالنسبه ليا، واللي كنقول كيفاش نبذل فيها اقل مجهود نتعلم فيها اكبر زعما نو بوسيبل. هذه القضيه مهمه، ديال انك بعض المرات فاش كتبغي دير واحد الاختيارات في حياتك ما خاصكش تبقى تكذب على راسك. انت بعض المرات كيكونوا عندك بزاف ديال لي شو، اتخاذ القرار وهاد الاختيارات باش كيكون عندك كيخصك تاخذ القرار، كيخصك تاخذ القرار الصائب وتاسيوميه. ما كانش مزيان ما كيهمش، المهم هو انك تاسيومي وتدوز لحاجه واحده اخرى، ماشي تبقى تندم المهم ما وتبقى تكذب. تفشلش. حيت شنو هو الفشل بالمفهوم ديالنا حنا؟ هو انك ما تغلطش. الوغ كو لا، بالضبط. بالعكس خصك تغلط،
من الفشل اللي خايب هو انك تغلط وتهبط يديك وتدخل في واحد الديبرسيون وتخرج على حياتك وعلى الكارير ديالك كامله. ايفيكتيفمون هادشي اللي وقع، سكو راه ما خديت ليسونس ديالي، طرات واحد الحاجه زوينه، كان المشروع الحمد لله بدا كيوقف شويه على رجليه. انا بديت كان المعارف ديالي في المقاوله وكل شيء ولاو كنقدر نفاكتوريهم على منظمات اخرين، وليت كنقدر ناثر مجموعه ديال التدريبات، وليت كنقدر نواكب مشاريع اخرين. ديك الساعه كان في عمري جو بونس شي 22 عام. اي قررت، خديت واحد القرار اللي كان شويه كريتيك ولكن مهم بزاف، هو انني نحاول ماستر واحد اللي غادي ندوز الكونكور ديالو. فهمتيني، جا راه هي هذيك ما جاش، راه ما غاديش فهمتي نحمق راسي، غادي نقول باللي غادي زعما نقدر ندير عام بوز وعاد نكمل، سوا ندير اوبسيون واحده اخرى. ديك الاوبسيون واحده اخرى تلاقيت معاها في الطريق، هي انني ندير فورماسيون بروفيسيونيل، سيتادير انني كندير ماستر كنقرا الويكاند، وسط السيمانه كتكون عندي خاويه. يعني كنتفرغ لكاع داكشي اللي كندير، الخدمه ديالي اللي وليت عارفها شنو هي، اللي عرفتها اترافيغ داكشي اللي كانوا كيسميوه الناس باراسكولير، اللي ماشي هو اللي زعما كيسميوه غير زايد الوغ كو هو لا باز. اي او ميم طون قلت عرفتي شنو، غادي نجمع بين دوك المهارات والمكتسبات اللي قدرت نديفلوبي مع لو ديبلوم اللي كيبقى ضرورته هو واحد الساروت لواحد القفل من بزاف د القفوله، ماشي قفل واحد. دونك ما يسحبش لكم بلي الدبلوم هو داك الساروت ماجيك اللي كيحل لك البيبان كاملين، واحد تيحل لك القفل الاولاني اللي غير داك القفل ديال بلي راك اليجيبل، وداك الشيء الاخر كامل ما كيديروش الدبلوم. داك الشيء الاخر كامل كيديروا شو التجارب اللي كانوا عندك. يس. ولي كومبيتونس ديال الواحد هما اللي كيوصلوها دائما، ماشي غير ديبلوم. اكزاكتومون، حيت هنا ملي كنهضروا على لي كومبيتونس، هما لي كومبيتونس هما دوك المهارات اللي تعلمتيهم من التجارب، وهما ديك الريفليكسيون اللي خديتيها من دوك الفشل اللي فشلتيه، هو ديك العامل اللي خدمتي مع واحد الفريق المره الاولى ما عرفتيش تخدم معاه، المره الثانيه وليتي تعرف تخدم معاه، والمره الثالثه غادي وانت كتحسن. هادشي ما كنردوش ليه البال، وللاسف كنظن باللي زعما الخطوره في المجتمع ديالنا سيكو لا الاساتذه لا الاباء لا حتى الشباب والشابات للاسف ما كيعطيوهش قيمه. وهذه كنقولها واقيلا في هذه واحد تقريبا الايام كندير واحد اللايف في النهار، كنقول انا نعطي واحد الساعه من وقت ديالي نشارك في هذه التجربه. فكنقول باللي بالنسبه لي واحد ديفينيسيون الاميه اللي مهمه بزاف، اللي هي ان الاميه راه ماشي غير انك ما تقراش، ماشي غير انك ما تكونش كتعرف تنافيغي في الانترنت، مي انك تلقى فرص قراب ليك وتضيعهم. هنا غيقول له الناس وبلاتي كيفاش انت كتقول بلي خاصك تاخذ الدبلوم ديالك وتكون عندك خبره مهنيه. وصاحبي راه ولا صاحبتي ديك الخبره المهنيه هي اللي كنتي غادي تجمع في النوادي، هي اللي كنتي غتجمع في دوك لي ستاج اللي كنتي غدير في وقيله شحال 5 ديال الصيف، يعني 5 ديال الصيوفه الا حسبناهم 3 شهور في كل صيف، هي واحد 15 شهر اللي كنتي تقدر تجمعوا ديال لي ستاج. هي ديك الوقيتات اللي كنتي كتقدر تقرا وتقدر دير دي مع شركات ناشئه صغيره، مع بزاف واللي بشويه بشويه غتبقى تمرن فيهم. ما غتبقاش تحتاج تقول بلي الدوله راه ما وجهتنيش، مي غتولي انت عارف راسك شنو باغي ولقيتي راسك باش مرتاح وكتبغي تكمل في داك الشيء. هذا هو ديجا كنحلوا واحد البوليميك كبيره ديال التوجيه. حيت التوجيه شنو هو الاشكال فيه؟ هو انت ما عارفش راسك شنو باغي، انت ما جربتي والو، ما عندك فكره على حتى شي حاجه، الريح اللي جا غيديك، فهمتيني؟ اي حاجه تقدر تاكسيتيك وتفرحك، ولكن شنو الحاجه اللي كتبدل؟ هي ديك التجربه. والغلط اللي كيوقع شنو هو؟ فاش كدير واحد التوجيه غلط ماشي كتفهم وكتقول لا راه صافي غلط اجي نبدل التوجيه اللي سميتو اللي درت وندير حاجه واحده اخرى، مي كتبقى كمال بداك الغلط. علاش؟ حيت واقيلا الناس غيتقلقوا منك حيت درتي 3 سنين في هذه المدرسه وكتقول لهم من بعد لا راه ماشي ديال ديك المدرسه. يعني هادو كلهم سي دي ستيريوتيب اللي كارثيين، اللي فريمون كارثيين وكيخرجوا على بزاف ديال الناس، سواء كانوا زعما مراهقين مراهقات ولا شباب ولا شابات باغيين يكملوا الكارير ديالهم، ولا واحد الانسان اللي تعرف وانت كتزيد تكملها عليه بالدلبه. يعني علاش عطيتكم بقطعتك، علاش عطيت ليكزومبل وحاولت نطول شويه في البارتي هذه ديال القرايه بكل بساطه، حيت بزاف الناس كيربطوا النجاح، المهم زعما بلوز او موان زعما في هذا الكونتكست هكا نقدر نقولوا ان واحد الانسان ناجح شويه بتواضع، ولكن ما كيعنيش ان النجاح هو داك لو باركور نورمال اللي كيمديزايني للناس كاملين. كله الباركور ديالو وكله كيفاش خاصو يعيشوا، مي غير خاصو يعيشوا، ما خاصوش يحرم راسهم دوك التجارب اللي فيه، ما خاصوش يديروا دوك الاغلاط ديال يقول انا سميتو المهمه ديالي دابا كتلميذ كيخلصوا عليا والديه هي نقرا. الا بغيتي تونوري ديك القرايه ديال ديك الفلوس وديك الانفستيسمون اللي كيديروا فيك وداك الاستثمار، وبغيتي يشوفوك فرحانين بك بالزربه وكل شيء، فهنا كتقول انني خاصني نقرا او ميم طون خاصني نكتسب مجموعه المهارات اللي ما غاديش ناخذها في الدراسه ديالي، واخا يزيدوا داك العام الاجازه اللي غيفكروا مثلا الدوله تزيدوا الوزاره من هنا لقدام، مي داك العام ما كنظنش ان عام كافي انك تاخذ السوفت سكيل.
راه هادو كيتسموا المهارات المرنه، سي غير دي سكيلز اللي كيخليو لك واحد لا فليكسيبيليتي، واحد المرونه، مي اللي خاصين حنا هما مهارات الحياه. هي واحده من اكبر مهارات الحياه. وعاد قبيله كنت داير نيت واحد اليوم درنا واحد لا كونفيرونس اللي كان فيها واحد 170 شاب وشابه مغاربه، وكان معنا في هضرنا على الاهميه ديال التفكير النقدي، ديال انك ما تبقاش تشوف الامور بالطريقه العاديه البسيطه ديالها وتبقى تحكم عليها. مي كاملين خاصنا نكونوا اي قرار غادي نديروه في حياتنا ولا اي موقف تحطينا فيه في حياتنا نحاولوا ننتقدوه. شنو هي ننتقدوه؟ هو نقولوا وبلاتي وارف شنو غيوقع الا كانت هذه الحاجه مبدله، علاش احنا اصلا كنديروا ديما بحال هكا، علاش بالضروره مثلا انني خاصني زعما لا بغيت ندير واحد الغيف اكس خاصني نتبع واحد الباركور اكس. واش ما نقدرش نلقى هاكس؟ فهمتيني ديك الهاكر شنو هو؟ وما كيلقى واحد الثغرات. واش ما نقدرش نلقى واحد الثغرات؟ ولا سيتي هذه زعما نقدر نقول زعما الكورسوس واقيلا سكوار غادي داز كله ثغرات زعما سورتو في ورا الباك. كيفاش غنلقى دوك فهمت. الهاكس اللي غنستافد لو ماكسيموم بوسيبل، مي عاوتاني بواحد المجهود اللي غادي نوازنوا وغادي نفرقوا بين كاع دوك الحوايج اللي كيجيو مهمين. اي فوالا هادشي هو اللي كان مع اون باراليل اناكتيف تو طول الوقت كامل. كيف ما قلت كان المشروع الفاشل، من بعد كانت اول شركه اللي خدمت عليها 3 سنين، اللي كانت كيف ما كنقول ديما تبارك الله قدرنا نوقفوها على رجليها. كان تقدر توقف اكثر واكثر، مي كنت طحت في واحد المغالطه ديال انني شويه واحد تيقت، نسيت راسي باللي راني كندير المقاوله ولا عند بالي باللي كندير لي بيتش. دونك هذا واحد المغالطه اللي كانت وقعات. كتبقى تربح الجوائز، كيبقاو يعيطوا لك الناس كيف ما كنقول في التلفازه في الراديو في كل شيء، كتنسى راسك. كنت كنقولها ديما فهمتيني، يعني كنت كندير راب قبل، من بعد ولا كيسحبني واقيلا كندير راب بالمقاوله فهمتيني. كتقول اوكي حبس راه الخدمه في التيغا، راه ما كدارش بلي بيتش وبانك تمشي تدور في هاد لا كومبيتيسيون ولا في لي هاكاطون. اي فوالا داك البروجي ما وقف، لقيت راسي خديت سوفيزامون زعما زعما التجربه والخبره اللي خلاتني على الاقل ندير قرارات صائبه اكثر من قبل. ماشي قرارات صائبه 100%، ودابا عرفتي واحد المغالطه اخرى، مي قرارات صائبه اكثر من قبل شويه، وهي اللي خلات الحمد لله انني نتوفق في هذه المجموعه ديال التجارب اللي هضرت عليهم في الاول. بالضبط وليد، وصراحه بزاف ديال لي زانفورماسيون عطيتيهم مزيونين بزاف. وعلى قضيه ديال لونتربريز، شنو هما لي زوبستاكل اللي لقيتي قبل ما تبدا الكرياسيون ديال لونتربريز ديالك؟ مهم. المهم الصراحه زعما لي زوبستاكل قبل ما تبدا المهم كاين في دو كونتكست. كاين الكونتكست اللي يعني باقي كتقرا ولا ايتيديونت باقي كتقراي، لو كونتكست اللي تخرجتي. لو كونتكست اللي تخرجتي فيه بلوس دو ريسك. غنقول لك علاش فيه بلوس دو ريسك. فيه بلوس دو ريسك حيت الانتظارات ديال الناس فيك بحال صافي الاستثمار ديالهم فيك سالا. الا وقيتي اللي خاصك انت تبدا فهمتيني داك الاستثمار يبدا يبان لك في حياتك، بديتي كتوقف على رجليك وكل شيء. دونك الغلط ديك الساعه كيبقى فيه بزاف ديال لا بريسيون سوسيال. ولا راه دابا شوف دابا واش انت قريتي 5 سنين ولا 6 سنين و7 سنين وعاد باغي دير واحد المشروع، ولا فشل غير المشروع الاولاني غيجيك واحد الوابل فهمتيني ديال العصا وديال الضرب، اللي ماشي عنده علاقه بديك التجربه اللي زعما اللي ما صدقاتش، مي اللي عنده علاقه بالطريقه ولا انتربريتاسيون ديال ديك التجربه للمحيط ديالك. الحاجه اللي زوينه واللي كانت انتريسون في التجربه الدراسيه هو انه كيكون عندك الطموح وتيكون عندك الحق في الغلط. انت داك الحق في الغلط عند بزاف ديال الناس راه كتبقى واحد فهمتيني، زعما كنقولها وكنعاود ناكدها، راه في عندك واحد لافونتاج ديال راه كتبقى ثقه. يديك واحد كتقرا بعض المرات كتعطيك واحد الحل لواحد البيبان كبارين كتحلهم ليك، واحد الفرص كثارين اللي ما كتكونش راد ليهم البال. كتولي تما كتخص غير تلقى واحد البالونس وواحد ليكيليبر ديال الوقت وكل شيء. من واحد الناحيه اخرى كتلقى واحد لا بريسيون ديك الساعه ديال راه والديك كيبغيو يشوفوك باللي راك كتنجح وباللي راك كتافونسي في حياتك، حيت ديك الساعه تيكون عندهم الكريتير هو بالضروره التحصيل الدراسي. سي لوجيك، حيت هذا سي واحد الكريتير اللي تربينا به وكبرنا به ديما. ما كتكون فيه حتى شي حاجه اخرى من غير النقاط والنجاح. مع الوقت عاد كيبداو يفهموا باللي راه داك الشيء راه خدام، وكيبداو يقولوا واقيلا راه هذا الشيء مزيان، خاصنا نبوستيو وخاصنا ندفعوا الاولاد ولا البنات ديالنا باش يكملوا في هذا الشيء ديالهم. من غير هذا الشيء هو العوائق اللي كانوا شويه، وصراحه ما كانش عائق فاش كتكون باقي صغير. المهم زعما ماشي كبر دابا 24 عام، يعني فاش كتكون باقي صغير كنأكد زعما اللي هي باقا دابا فاش خاص تخلي واحد ماشي موهبه، واحد سكيل، واحد المهاره خاصك تخليها فيك. هي ديال انت شد العكس، ديال كتشد العكس وديال راسك قاصح. يعني الواحد فاش كيقول لك شي حاجه ما ديرهاش كتقول لي غنديرها، كتفاك حتى غادي دير، وما كتفاكش حتى كديرها حتى كتبروفي بلي راك غادي تقدر سميتو توصل ليها.
هذه واحد الحاجه كانت زوينه. سكو بزاف ديال الناس كيقول لك لا راه ما يمكنش، واش ايتوديون باقي كيقرا غيقدر يوقف واحد البروجي زعما على رجليه؟ واش غنثيقوا فيه باش اننا نلاقيوه مع ناس كنعرفوهم وثقه وكل شيء؟ واش غنثيقوا به باش اننا نحطوه في واحد البلايص اللي خاصك تعبر شنو خاصك تقول فيهم، وخاصك تعرف شنو خاصك دير الى اخره؟ واش غنثيقوا فيه باننا نعطيوه مجموعه الموارد ماليه اللي غتقدر يكبر بها المشروع ديالو، ماشي يبدا بها المشروع ديالو؟ المشروع كيبدا بزيرو درهم نورمالمون في لا ماجوريتي دي كا الا كنتي معلم، حيت الا كنتي شاب وما عندكش بزاف د المهارات وكل شيء، فمن العبث ومن الغباء انك تقلب على مشروع اللي كبير. خاصك تقلب على مشروع اللي غتريني فيه، واللي غتريني فيه هي غيصدق مزيان، انت كتخدم انه غيصدق. لا ما صدقش ماشي مشكل، اللي غيصدق فيه قلالين. هادو من الحوايج المهمين. يا وزعما هادو دي الحوايج اللي كنحاول نبارطاجي، كنبارطاجي ليستوار، او ميم طون كنحاول نعطي دي ريفليكسيون اللي استنتجتهم بالتجربه، واللي يقدروا زعما غير ماشي ينفعوا شي واحد، المهم ماشي لو تام المنفعه، مي غير يفكر فيهم، غير يديكلونشيو عنده واحد كيف ما كنقول واحد لا بونسي كريتيك. دونك كيف ما قلت لك زعما كمل. اسمح لي كنت غنقطعك على ذكر النجاحات اللي ذكرتيهم، والانسان زعما خاص في حياته يوصل لداكشي اللي كيحلم به. بالنسبه لك شنو هما لي غران سوكسي اللي عملتيهم في حياتك اون كو جون اونتربرونور؟ اوطون كو جون اونتربرونور نقدر نقول لك واقيلا زعما لي سوكسي، زعما المهم اول واقيلا درهم بعتها. ثاني حاجه غادي تقدر تكون اول مره غادي نقدروا نديروا واحد الشراكه زعما مع شركه كبيره. من بعد غادي نقدر نقول لك زعما اول مره غادي نشوف الفريق اللي خدام معاه والناس اللي معايا في الفريق عجبهم الحال وخدامين وكلهم كيعطيو كثر من جهدهم. اي فريمون سي نقدر نقول لك واقيلا اكبر نجاح نقدر نرجع ليه حتى لدابا، اللي كان زعما لامباكت ديالو كبير عليا. زعما ما نهضرش على زعما الجوائز اللي كيف ما قلت سيتي بلوس ان تروك اللي بعض المرات كتنسى، راه ماشي ما عندهاش علاقه بالمقاوله. هاد المقاوله ماشي بالضروره بالجوائز، سي الخدمه، سي شنو كدير انت في التيران. فواحد المره باقي عاقل ويلا فاش قلت العام اللي كان داز الفشل كيف ما قلت لك كنت شاف دو بروجي عيان، قلت اجي ندير النفس، فهمتيني. دونك فاش قلت اجي ندير النفس غنخدم مع الفريق ديالي، غنجمعهم غنتموتيفا، ورا شهر الخدمه قلت اجي ندير واحد ليفالواسيون، اجي ندير واحد التقييم للخدمه ديالنا كاملين، طلبه مع بعضياتنا كاملين، زعما مقاتلين على واحد المشروع كيبان لنا في اناكتوس زوين، خاصنا نديروه، خاصنا نحسنوا بحياه واحد الناس خدامين معاهم وكل شيء. هذاك النهار جات لنا واحد لا ريفليكسيون، قلت واقيلا باش تخلي واحد العلاقه ديالك مزيانه مع الناس اللي خدامين معاك وكل شيء، فكيخصك تبين لهم باللي راك ماشي تبين لهم، خاصك تعبر لهم على ذاك الامتنان للمجهودات ديالهم. هذا الامتنان هذا ذاك النهار انا كنشوف راسي طالب ديك الساعه ما عنديش فلوس، زعما على قد الحال عندك باش غادي بعيد على داركم فريمون داكشي دو باز الحمد لله كان، مي كثر ما زعما ما يمكنش يكون فاش ما كديرش اون اكتيفيتي اون باراليل. دونك قلت شنو نقدر ناخذ باش نعطي لهاد الناس هذا الامتنان. دونك بقيت كنفكر بزاف، قلت عرفتي شنو كيقراو معايا الدراري في السيكل دانجينيوري، انا كنت ديك الساعه دوزيام اني في لافاك، الدراري في الماستر كاين اللي كبير وكل شيء، الا جبت لهم شي حاجه صغيره ياك ما يحسوا براسي كنبرهشهم ولا شي حاجه. دونك قلت في الاخر عرفتي اللي ليها غادي ناخذ سنيكرز ديال 2 دراهم، فاش غنقربوا نساليو الغينيو غنعطيها لكل واحد زعما بحال واحد الجيست دو ريكونيسونس. داك الفرحه اللي شفتها في عين كل واحد فيهم ورا ما دار داك لو جيست لدابا عمري نسيتها، وبدلات لي في الراس ديالي بزاف ديال الحوايج على كيفاش ان بعض المرات ما كيهمش انك توصل لشي حاجه كبيره ولا تحقق شي حاجه كبيره ولا يكون عندك موارد كثار ولا كبارين باش كيفاش نقول لك تستحلى واحد النجاح بسيط ولا واحد اللحظه بسيطه كتعيشها، غير خاصك تعرف كيفاش، غير خاصك تقوى دي جيست اللي هما بساطين بزاف. اكزاكتومون اقل كلفه تقدر انك تموتيفي الواحد. اكزاكتلي. علاش؟ حيت اللي مهم هو ديك لا ريكونيسونس، هو داك بحال رد الاعتبار اللي دوك الناس كيفهموا بلا خدامين في واحد لونفيرونمون زوينه، انفيرونمون اللي كل واحد كيقدر فيها الاخر. ومن بعد شنو درنا باش نبقى هذا الروتين هذا مزيان ولا هذه العاده تبقى مزيانه؟ فقررنا انه في لي ريونيون اللي من بعد اي واحد تغيب شي مره، كنا قبل كانت واحد القاعده في الفرق كل ديال الاراكتيس كيجيب 5 دراهم كيحطها في لاكيس، حنا قلنا ديك 5 دراهم كيحطها لواحد هو مديرونجي حيت ما كنستمتعوش بها. دونك شنو قلت هو ان اللي غيب غيجيب المره اللي مورا غيجيب الشوكولاته لكلشي. دونك شنو كيطرا سي كنت راه كتغيب ايفيكتيفمون، ولكن ملي كتجي من بعد راه كتجي بحال كتجي ماشي طالب السماحه، راه كتجي بواحد الانرجي وبواحد الفايب اللي كاريمون غينسي الناس بلي راك ما درتيش واحد الطاج ديالك ولا شي حاجه. هادشي كيبدا يخليك تبقى ترد البال لي ديتاي، فاش كتبدا ترد البال لي ديتاي كتولي تعطي لكل حاجه حقها. هنا غنرجع لقضيه النجاحات، علاش هذا كيقدر تعتبر نجاح؟ حيت مهم في حياتنا
في ظل زعما الضغوطات اللي نقدروا نعيشوا، في ظل ان داك الشك اللي يقدر يكون عندنا وداك لو ريسك اللي طالع، مهم اننا نسيليبريو دوك لي مومون صغار ولا دوك لي سوكسي صغيورين. علاش؟ حيت خاص يكون عندك السوفل، وباش يكون عندك السوفل خاصك تعرف بلي داكشي خدام، وباش تعرف بلي داكشي خدام ما خاصكش تطلع على بار عليك عاوتاني في زوبجيكتيف، خاصك ديرها شويه صغيره، تبقى غادي بشويه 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 هكاك تبقى الحمد لله بشويه بشويه كتبقى تابجريدي زعما النوليدج ديالك، الحلم ديالك كيكبر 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 فريمون كيكبر بزاف، اي الناس اللي معاك حتى هما كيبقاو يكبروا بشويه بشويه. برافو برافو عليك وليد. لا برافو. والقضيه ديال الانسان كيكبر، ضروري تينا عندك واحد لا فيزيون ديالك على قبل لونتربريز، كيفاش كتشوف انها المسار ديال الشركه ديالك ولا الشركات ديالك او فيتور ولا من دابا 5 كون باغ اكزومبل. مهم. المهم هنا كيفاش غادي نقولها، نقدر نقولها بواحد الطريقه مختلفه اكثر. سكو كي الحاجه اللي محركاني في الشركه واللي زعما كتعجبني بزاف سي با ديك الكوتي بزاف ماتيريال، الكوتي ماتيريال الى انتريسون دون لو سونس واحد النهار راه غيكون واحد الغوتور اللي زعما اسي فهمتيني كيف ما كنقولوا زعما فيزيكلمون بارلون راه كبير. مي اللي انتريسون اكثر هو ديك لا فيزيون اللي كتكون انت بحال واحد البيبي صغير عندك، كيفاش كتبقى تكبروا. الا قلتي لي من 5 سنين راه نقدر نقول لك سي مثلا نوبوكس لاب، سي من اكبر لي لاب اللي كنتخيلوا، خاص يكون من اكبر لي لاب دينوفاسيون اي دونتربرونيا اللي خاص. حمزه سول شي كيستيون، اسمح لي حمزه ما شفتهاش، المهم غادي نجاوب عليها ابخي. مي كيف ما قلت لك خاص يكون واحد من اكبر لي لاب دينوفاسيون في لاكومبانيمون ديال الدراري والبنيتات الصغار ولي جون ماشي في المغرب مي في المغرب. الحمد لله بشويه بشويه بدات كتبدا بهذا مثلا غير التجربه اللي كيف ما عاودت عليها في الاول اللي غتبدا من غدا ان شاء الله، اللي هو داك ديزاين بوست كوفيد نورمال مع بزاف الشركاء كبارين في البلدان العربيه. فراه هذيك واحد البدايه ديال هذا الحلم هذا. كيف ما كنقول حتى في النص خاصها تكون اكبر المنصات اللي كيخلقوا التاثير عن طريق زعما الفيديوهات التواصليه في المواقع التواصل الاجتماعي. هذا الشيء هذا كامل علاش مهم انك تطلع على باغ بزاف، حيت حتى ما وصلتيش لذاك البيوت غتوصل قبل منه. الخايبه هو انك تحقر راسك وعلى الدقه الاولى تقول بلي راه غير ممكن، ما عنديش لي ريسورس، ما عنديش لي زوتي نيسيسير باش نقدر نحقق داك الشيء. يعني حتى داك المينيموم ما كديرش بابا، ما كديروش. علاش؟ حيت انت اصلا قويتي على راسك العراقيل انت دي باغيير اللي ما تقدرش انك تفوتهم، صافي وراه كتبلوكي راسك. هذه هذا هو اكبر غلط فريمون يقدر يوقع. هو اننا حنا ماشي راه كاين كثار الناس اللي غيبلوكيونا في حياتنا، كثار الناس اللي غيبلوكيونا بغير قصد، فهمتيني زعما راه ماشي غيبويو. وتخيل معايا انك انت غادي تجي وغتبلوكي حياتك حتى انت، فهمتيني. تقول دوك الناس انا غادي نتعاون معاكم على راسي، فهمتيني زعما غادي تحاول ديموتيفا وغتروق القضيه وما غادي نعمل حتى حاجه. يس اكزاكتلي. هنا عندي واحد لا كيسيون، حمزه شنو سول لا كيسيون ديالو ما لقيتهاش، ما عرفتش واش شفتيها. لا انا ما طلعتليش، تقدر تكون ليكيب شافتها وديك الساعات غادي نرجعوا لها. لكن ممكن عافاكم غير عاودوا كتبوها في الكومونتير غير باش نرد لها البال، حيت نكون نسيت هذا البوان هذا. سير على با وليد على قبل الوقت الصراحه. اذا بقينا هنا راه خصنا معك 2 زور 3 زور، عرفتي راه بزاف ديال الباكاج، بزاف ديال الموتيفاسيون صراحه سي انكرويابل. بغيت ندوز معك الفقره الثانيه، وهي اهم حاجه وليسونسيال سي كو شنو هو كما قلت لك الامباكت ديال هاد الكوفيد 19 على لونتربرونيا ولا على الشركات الصغرى ولا لي جون انتربرونور. جود. ديجا باش نهضروا على البلان ديال الكوفيد، انا كنامن بواحد الحاجه وصراحه ما كنتش كنامن بها قبل، ما عاد تعلمتها مؤخرا، هو اننا خصنا نبقاو نتعلموا من الماضي. يعني نبقاو نتبازاو شويه على ليستواغ ونشوفوا شنو وقع فيها. هنا الا رجعنا ليستواغ بزاف، رجعنا الاقرب دات كان فيها شي كريز ايكونوميك اللي هي 2008، هي 2008 الازمه الاقتصاديه اللي كانت بدات في امريكان، بدات بالضعف ديال السيوله ديال الابناك. علاش؟ حيت كانوا كيعطيو بزاف ديال الكريديات في العقار اللي الناس كسرت عليهم الفائده فيهم، ما بقاوش قادرين يخلصوهم، دونك لي بنك ما بقاوش عندهم الفلوس، دونك الشركات ما بقاش عندهم كيفاش يقدروا يتسلفوا الفلوس من عند لي بنك على ود الفوند غولمون ديالهم، الاحتياجات ديالهم الشهريه باش يشريو ويخلقوا الناس وباش يشريو المواد الاوليه وكل شيء. هادشي خلق واحد التضخم في السوق وطراو بزاف المشاكل اللي
قاسوا العالم كامل، حيت اوتوماتيكمون تقاسوا الشركات. دونك راه الاستقرار الاجتماعي وحتى نورمالمون نقدر نقول لك البيئه ديالو ولا الثقافي العالم تقاس. هنا الحاجه اللي وقعت زوينه وقعت في 2008. سيكون في 2008 بزاف الشركات اللي كانوا معروفين قبل كبار ماتوا، وبزاف الشركات اللي عمرهم كانوا معروفين هذيك الوقيته، هذوك العامين بالضبط ديال 2008 2010. غنخلي غير الميساج اللي كتب حمزه نخليه قدامي باش ما ننساش. قلت لك بزاف الشركات اللي كانوا صغارين وهما اكبر شركات اللي كاينين دابا في العالم في 2008 2010 ديك الوقيته اللي داروا فيها بوم وكبروا. علاش؟ حيت في كل ازمه كتوقع ولا في اي تجربه انسانيه كنعيشوها، وسورتو فاش كيكون فيها الجانب الاقتصادي، فكنعاودوا نراجعوا الاولويات ديالنا، وكنعاودوا نراجعوا كاع دوك لي زوبسيون اللي كانوا عندنا من قبل وما كناش كنعطيوهم القيمه. نعطيك مثال بسيط. في التعلم قبل كان عندنا لوبسيون هي التعلم الحضوري، هي ان خاص التلاميذ يمشيو للقسم ويقراو. اي واحد كيدير شي حاجه اون باراليل الناس ما كيعطيوهاش اهميه وما كيعطيوهاش قيمه بزاف، حيت بالنسبه لهم شي حاجه زايده، وكلشي كيقول لك اصلا ما يمكنش لينا نبدلوا التعلم الحضوري. دابا فاش تحطينا في هذه الازمه هذه ديال الكوفيد ولا ديال الكورونا، تحطينا باللي ان صدق التعلم الحضوري ما كاينش كاوبسيون، ما عندكش الحق فيه، انساه، حيدو من دماغك. يعني خاصك دير دي زوبسيون جدادين، وباش دير دي زوبسيون جداد يعني كيخصك تفكر بطريقه مختلفه. هادشي شنو كيدير؟ سكو بزاف ديال المهن اللي كانوا مؤخرا وبزاف ديال لي بيزنس اللي ما كانش فيهم واحد التطور واحد المرونه كثيره، للاسف كلهم غادي يموتوا في هذه الوقيته هذه للاسف. الا كانوا الناس ديالهم ما عندهمش واحد المرونه طالعه دغيا غادي يموتوا. علاش؟ حيت الوقت وفي هذا سيتي بحال واحد الانذار اللي كيقول لك هذا الوقت هذه في 2020 ما بقاش عندك الحق تبقى خدام بالمعارف ديال 1990 ولا المعارف ديال الثوره الصناعيه الثانيه ولا الثالثه. وليتي خاصك تكون كتامن باللي ديما كتحط قدامك بزاف ديال دي سيناريو بيسيميست ديال العالم غادي يوقف، خاص الشركه ديال كل داكشي اللي كتقدموا للسوق يكون خدام، دي سيناريو اوبتيميست اللي الطوب د المارشي غيوصل، شحال تقدر تاخذ فيه وشحال تقدر تكبر فيه. هنا هذا الشيء رجعنا قدام جوج ديال قدام واحد نقول واحد جوج ديال ماشي الوقائع، مي نقدر نقول واقع واحد الواقع اللي فيه بزاف ديال الصراحه الناس اللي كانوا في الابتكار، في مجال الابتكار والمشاريع ديالهم ما بقاتش خدامه. وهنا نعطي على سبيل المثال مشاريع كبيره مثلا عالميه اللي معروفه بحال اير بي ان بي، بوكين، سي دي ستارت اب كبارين اللي كيخدموا سورتو في المجال السياحه ومثلا اوبر في المجال ديال النقل، واللي لو مارشي ديالهم تقاس كامل بالابتكار ديالهم وتقاس. كاين ناس واحد اخرين اللي بالعكس المارشي ديالهم عاد زاد كبر، اللي هما الناس اللي عندهم علاقه بالخدمات الليفغيزون، الناس اللي عندهم علاقه مثلا بالصحه عن بعد، التعليم عن بعد، رقمنه، الفرصه في هذه البيريود عطاتهم الفرصه في هذه البيريود. الحاجه تخيل معايا الحاجه اللي وقعت شنو هي ان هاد لي بيزنس هادو بجوجهم اللي واخا الاولاني كنقدروا نقولوا بلي راه فشل في هذه البيريود هذه، ما راه ما فشلش. علاش؟ حيت من داز ميم با شهر اير بي ان بي واوبر داروا دي كومونيكي باللي صافي راه بداو في الاستراتيجيه الجديده ولا الاستراتيجي جداد كيفاش غيفكوا المشاغل ديالهم في هذه الوقيته ديال بوست كوفيد. الشركات الاخرين القدامين مثلا ديال الطوموبيلات وكل شيء فاش وقفوا باش خاصهم كيديماريو بداك لو ريسك ديال انهم غادي يديماريو بنفس الطريقه ديال ديما. هذا الشيء كيخلي ميم في التوقع من هنا لقدام مثلا شركات بحال رونو ولا مجموعه الشركات واحده اخرى اللي ما بغاتش تطور في التصنيع ديال السيارات ولا مجموعه الامور اخرى، فراه من هنا لقدام كيولي واحد تهديد كبير على لو بيزنس ديالها، لا في لا كاليتي ديال الناس اللي خدامين فيه، حيت ما كيكبروش ما يمكن ما كتستثمرش فيهم. حيت تخيل معايا ان عندك واحد 60 ولا 70% ديال الناس كلهم خدمتهم هي يركب كيدون، يسد فيس، يصبغ، سي دي ميتي دو باز اللي ما كيحتاجوا حتى شي مهاره. تخيل معايا ان واحد الوقيته غادي اوتوماتيزي هاد لاشين هادي، ما تبقاش دير هادشي بالناس. دوك 70% ديال الناس اللي مثلا نعطيو ليكزومبل درونو مثلا هما شي كيمثلوا واحد 7000 انسان، ديك 7000 شخص راه ما قادر يدير حتى حاجه في حياته. علاش؟ حيت ما قدرش يطور مهارات اللي تقدر تنفعو انه يدير شي حاجه جديده واللي ديال الوقت. كان كيدير واحد المهمه اللي هي ديال انه كيعرف يسد واحد الفيس، كيسد داك الفيس ديما. هاد التجربه هذه ديال الكوفيد علمتنا هاد الدرس هذا، هو ان داكشي دو باز اللي ما كنخدموش فيه العقل ديالنا وكنجيبوا فيه طرف الخبز ما غيبقاش صالح من هنا لقدام، وحتى داك شويه طرف الخبز للاسف ما يبقاش خدام. هنا بزاف فيكم غادي يقولوا ولكن راه والدينا عايشين بحال هكا، راه كنعرفوا بزاف ديال الناس اللي هازين اسرهم بحال هكا، واش هاد الاسر غيضيعوا؟ وهنا فين كتجي المهمه ديالنا حنا كشباب وكولادهم وكحفادهم ولا ولاد عمهم ولا ولاد خوالهم ولا غير ناس بعاد عليهم، كيفاش حنا ما نطيحوش في نفس الغلط ونبداو نبنيو المنظومه ديالنا بواحد الطريقه اللي فيها الناس كاملين كينتجوا، وماشي غير كيكون عندهم واحد الدور جانبي في واحد لاشين فالور ديال واحد الشركه اكس وكنكونوا فرحانين بها انها كاينه عندنا في المغرب. هذه القضيه هضرت عليها في البرومو
علاش هضرت عليها في لو بلون ماكرو؟ حيت في لو بلون ميكرو هادشي هو اللي كيعطيك شباب قادر انه باش يدير مقاولات وبدا خدام عليهم ويستغل هاد الفرص للمصلحه ديالو ويكبر. المثال اللي جانا حنا في التجربه ديالنا سيتي راه لي زاكتيفيتي بريسونسيال ما يمكنش نديروهم، لي زاكتيفيتي اون لين يمكن فيهم حتى هما مشكل حيت يوصلوا للناس، ولكن ما يمكنش لك تمونيتيزيهم بالزربه حيت الناس صعاب يخلصوا الفلوس في هذه الوقيته هذه. دونك شنو غادي نديرو؟ قلنا واي نوت نفتحوا على واحد المارشي اللي قادر انه يخلص على هادشي اللي كنديروه. هي فاش نفتحنا على الجامعه ديال حمد بن خليفه اللي في قطر، واللي كان عندهم هما بالنسبه لهم محتاجين داك النوليدج ودوك المهارات ديالنا باش نعطيهم داك لو سيرفيس. يا هاد لا فليكسيبيليتي، هاد التفكير اللي بيفو اللي ملي كتوصل فواحد المشكل ما كتوقفش، ملي كتالتيرني كتقول شنو نقدر ندير، مي ماشي ما عندي ما ندير، صافي الغالب الله، الدنيا حابسه، الكونفينمون، الدوله قالت لنا ما نخدموش، راه ما نخدمش. بالعكس راه يمكن لي جالس في دارك كتشارجي الكارت جي وراك خدام وبخير والخدمه ديالك غادا على اكمل وجه وكل شيء. هو هذاك المثال البسيط مثلا قلت لك غير ليفينمون اللي كان عندنا اليوم، وما تخيلناش اننا غنديروا ايفينمون على الاهداف التنميه المستدامه والابتكار الاجتماعي وغيكونوا عندنا فيه تقريبا 170 الناس اللي غيكملوا الاغلبيه فيهم دوز 3 سوايع وزياده وهما باقيين معاك. هاد الحوايج هادو ما كتردش فيهم البال حتى كتعطي راسك الفرصه، حتى كتحط يديك في السخون. يعني غتسمح لي ايوب قبل ما نعطيك الكلمه غير نجاوب على لا كيسيون ديال حمزه. قال لك يا سيد شنو كتنصح شي واحد انتريستد انتربرونورشيب ما كيقرا بالسيلف ليرنين؟ لونتربرونيا بيسكو كنهضروا عليها وغادا نيت في نفس البلان، وعاد بعدا نهبط لتحت ديال لا كونفرساسيون. المقاوله ما كتقراش، المقاوله سي واحد الحاجه اللي كتبراتيكا، سي واحد الحاجه بالتجربه، واحد الحاجه اللي بالتيغا، واحد الحاجه اللي كتامن بانك خاصك تبدا بوالو، وكتامن بواحد الكوت، واحد نقدر نقول واحد جوج لي سيتاسيون بلونجلي وغنقولهم بالدارجه اللي هي begin with the end in mind. بدا باخر حاجه في بالك، كتكبر كتفكر في داك الشيء اللي بعيد باغي توصل ليه، كتحاول تبدا باقل حاجه غتقدر تكمل بها. ولا سيتاسيون اللي كتكمل هذه القوله هذه كتقول لك هي think big start small grow fast. فكر كبير، بدا صغير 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 فريمون صغير. راه الا هضرت على البروجي الاولاني كامل راه بديناه بطاسه ديال اوني، من بعد درناه بومبا ديال بيكالا متقبه باش نخرجوا، المهم زعما واحد ليستوار بخطوتيب، نماذج اوليه والنماذج الاوليه اللي قدرنا نوصلوها للسوق وتوصل للناس وتجرب. اي كبر بالزربه، جرو فاست. خاصك تكبر بالزربه. تكبر بالزربه شنو هي تغلط اقل وقت ممكن، ماشي ما تغلطش، هو انك تغلط مي ديك البروسيس ديال الغلط كتسرعو، ما كتبقاش تضيع الوقت بزاف. فهمتيني، كتاكسيليري الخدمه ديالك وكتولي اشاك واحد كل ما غلطتي كل ما كتتعلم. راه اصلا كيقول لك اللي شاف اكثر احسن من اللي عاش اكثر. يعني هذه نقدر نتحدى اي واحد باش انه ينفي هذه الفكره هذه. الناس اللي كيشوفوا بزاف، الناس اللي كيسافروا، الناس اللي كيقراو بزاف، اللي كيتعلموا بزاف واللي كيسمعوا بزاف احسن بزاف من الناس اللي غير عايشين وبعض المرات يقدروا يدعيوا الحكمه غير بالداعي ديال العمر ديالهم وكل شيء. وبطبيعه الحال ما كرهناش يكونوا ناس، والحمد لله كاينين الناس اللي عندهم الحكمه ديال العمر وعندهم الحكمه ديال التجربه وديال داكشي اللي شافوا. شكرا وليد، وصراحه جاوبتي على بزاف ديال لي كيسيون كنت غادي نطرحهم لك مي جاو اونشيني مزيان على قبل الوقت، ما باقيش بزاف باش ندركوا على نجاوبوا على هاد لي كيسيون الاخرين، وهما اللي في الفقره الاخريه ديال لي كونساي و دي ريبونس على دي كيسيون. غنسقسيك وليد، واش صعيب في هذا الوقت ولا ملي تبدا باغ اكزومبل كرياسيون ديال البروجي ديالك ولا لونتربريز ديالك انك تجبر التمويل؟ واش صعيب في المغرب انك تجبر التمويل؟ نقدر نقول لك واقيلا هذه اكثر وقيته ما خصناش نقولوا فيها هذه القضيه هذه. قبل الناس اللي كانوا قبل من زعما من الجينيراسيون ديالي زعما افون 10 سنين كان حقهم يقولوها. هنا هذه حنا اللي بدينا زعما هذه 5 سنين 6 سنين كان داكشي الحمد لله ما بيهش، كان زعما كانوا بلانات زعما مزيانين. دابا الحمد لله كاين بزاف ديال لي ميكانيزم كانوا اغرين جود انرجي الله يرضي عليك. رجعتي واحد لابيريود جميله. كاين اكزاكتومون دابا كاين تبارك الله بزاف ديال لي ميكانيزم ديال التمويل. كاين ميكانيزم اللي دارتها قبل ما كانش الدوله كاع كتهتم بهذا المجال، دابا الدوله دارت دو فون اللي كبارين بزاف، واحد اللي في مجال الابتكار وواحد اللي ماشي بالضروره يكون داكشي مبتكر، اللي هو لو فون ديال اللي دارتو الكاس سونترال دو غارونتي اللي سميتو انوفي انفست. تقريبا كيتمول كل عام واحد 160 مشروع في المرحله البدايه ديالو، في مرحله التجربه. يعني داروا النموذج الاولي ديالهم اللي عندهم واحد الجانب مبتكر كبير، فهمتيني، يعني عندهم الابتكار. ابار سا كاينه الانطلاقه اللي دارت ديال الكريدي بونكير تقريبا بريسك بحال سون انتيغي، اللي حتى هي زعما بالنسبه لواحد المشروع عادي اللي ما فيهش لو ريسك طالع
راه احسن حاجه تقدر توقع هو انك تخلص تلقى راسك كتخلص عليه غير 2% ديال الانتيغي اللي هي حتى شي حاجه. من غير هذا الشيء كاين تبارك الله دابا بزاف ديال لي فون ديال بليزيور اورغانيزم، بزاف د الحوايج اللي محطوطين، اللي ما خاصناش نفكروا فيهم كصافي اللي كاين الفلوس راه كاينه الفرص. بالعكس راه الفلوس خاصهم غير باش يغطيو لك واحد الاحتياجات باش تكبر، ماشي باش تبدا. راه كنأكد انك باش تبدا تكون عارف فلوس المشروع من اللي الاخرين. فلوس اخر حاجه. فلوس اصلا الناس ما غيعطيوكش فلوس لما بينتيش لهم صافي على ودي الا الا ما كانش كنهضروا عندك شويه ليدي دو بروجي ديالك دو ا زد وبيان ديتايي خدامه بواحد البيزنس خدامه بواحد. ماشي بروجي، ماشي بيزنس بلان. راه هو الغلط عاوتاني، ماشي بالطريقه ديال التفكير ديال الابناك بيزنس بلان غادي نفينونسي. لا، خاصها تكون خدامه في التيغا. خدامه شنو هي؟ يعني جربتيها وعندك الروتور ديال الناس، عندك الراي ديالهم. علاش؟ حيت فاش كتجربها كتكون عندك الدرايه بها، كتكون لو سيستيم ماشي مثلا بزاف ديال الناس كيفكر في واحد المشروع على الدقه الاولى وتيقول واخا خصني على الدقه الاولى خاصني لي واحد الماكن من واحد البلاد واحده اخرى. باغ كونطخ ملي كتبغي تبدا تصايب داكشي لراسك في واحد لو سيستيم صغير كتولي ديفلوبي واحد لا ريفليكسيون ديال انت ديك الماكينه كتفهمها، اللي كتقول واقيلا واش كاينه لا بوسيبيليتي باش انني نصايبها انا في المغرب، ولا حتى كنت غادي نصايبها في بلاصه واحده اخرى ما غاديش ناخذها كيف ما هي. مي عارف انا الاحتياجات ديالي وغادي نادابطيها وغادي نكيفها مع الاحتياجات انا اللي عندي بارابور لذاك لو بيزنس. وهذا لو مايند سيت وهذه الطريقه ديال التفكير هذه هي اللي خاصنا اننا نامنوا بلي خاصنا نبداو في واحد البلاصه في واحد لو بوين في حياتنا خاصنا نبداو. درنا المقاوله ما درناش المقاوله بالعمل الجمعوي العمل السياسي المهم، لكن غادي نديروا واحد التجربه خاصنا نديروها ونعطيوها حقها، خاصنا نشرفوها وخاصنا نتقنوها. هذه اهم حاجه، ونتقنوها يعني خصني نتعلم عليها. باش نتعلمها خصني نسمع قصص ديال ناس اخرين، نقدر نقرا كتوبه ماشي بالضروره كلشي كيعجبك يقرا كتوبه. مني وجبت زعما انا واحد اكثر انسان بروكريستينيتر باش نقرا كتاب، كنلقى راسي نسمعوا بودكاست ولا نشوف دي زارتيكل مفرقين باش نقرا كتاب. ماشي بالضروره ماشي الناس كاملين، كاين الناس اللي كيعجبهم يقراو الكتب، بالعكس هذا بالنسبه لي واحد الكاب اللي خاصني نخدم عليه. كاينه القضيه ديال انك كتحاول الا ما كنتيش قادر باش تبدا كتمشي تخشى مع ناس اللي بادين، ما كتسوقش واش انه غيخلصك في ستاج ولا شي حاجه. هذا هو التعلم اللي خاصو يكون، هذا هو الاستثمار في راسك. كتقول انا خاصني هاد الشركه ناشئه كتبان لي داكشي كيديروه زوين، غندير لهم الطياره باش انني نجي نستاجي معاهم ونخدم معاهم. علاش؟ حيت كل ما حيت زعما الشركات الناشئه انا نقدر نقول انا زعما مع الناس اللي كيستاجيو معنا زعما كنقول لهم ديما سمحوا لينا حيت ما كنقدروش نكونوا اجور وفريمون كاين بزاف ديال الديسربشن بزاف ديال الروينه، حيت سي با اون ستركتور اللي مقادره اصلا كل هذه حلاوتها هي الديسربشن. مي حلاوه هذا لونفيرونمون هذه هي انت انديريكتومون كتولي كتاوتونوميزا الا بغيتي الا عرفتي، كتولي كتاخذ الليد. غتقول مثلا غتبغي دير واحد الطاش ما غاديش نقول لك لا تنسالي، غنقول لك جو ديرها تنديروا وقيته ونريفيوها مجموعين وكمل. ما خصكش تستناني ندير معاك الفولو اب جورنالي، عوم بحرك. غادي نجيو غادي نديرو عاوتاني داك الفولو اب ونعطيك غير التيبس زعما التريكس وتبقى غادي ما تسناش شي حد اللي يوريك فين غتمشي ديريكت. حيت كاين دابا شوف الوقيته اللي فيها الحاج جوجل والاستاذ يوتيوب وريديت وكورا وكاع هاد اللعيبات هادو الرائعين، ما بقى حتى شي واحد اخويا عنده الحق باش يبقى يتسنى شي واحد يعطيه المعلومه. مع كامل الاحترامات من العابات فهمتيني، فريمون من العابات هو انك تكون بلوكي في حياتك حيت كتسنى شي واحد يعطيك المعلومه. هذا اكبر غلط. زائد بزاف الاغلاط طريقين. وليد، في رايك شنو زعما الاخطاء ولا العراقيل اللي يقدروا يتجنبوها دي جون باغيين يبداو لونتربرونيا؟ جود. اول حاجه هي ما يبقاوش بعدا يفكروا بزاف، يبداو زعما ما يبقاوش في التنظير وكل شيء، مي يحاولوا يبداو في لو بوين هما اللي كاينين فيه ويشاركوا الافكار ديالهم مع الناس اللي غيقدروا ينفعوهم. ما يديروش ديك الطريقه ديال لا الفكره ديالي ما غنشاركها مع حتى شي واحد. بعض المرات كتلقى ديك الفكره اصلا غلطه، وبعض المرات الا سمعتي غير واحد الراي ديال واحد الانسان واحد اخر راه يقدر يبدلها لك 100%. يعني بعض المرات لما كنتيش انت مستعد بديك الفكره وناس واحد اخرين واجدين عليها، فراه بالعكس ما عندكش الحق انك تقول راه حتى واحد ما خداها لك. مي دوك الناس واجدين اكثر وقادرين يسيرفيو ويخدموا السوق باحسن طريقه من غير انت اللي كنتي غتبقى تعطل فيه واحد 10 سنين ولا 20 عام، سينو عمرك البشريه غادي تتقدم. الحاجه الاخرى اللي نقدر نقولها وزعما الاغلاط اللي يقدروا يتجنبوهم هو الفريق. هو بعض المرات في الفريق اللي خاصك تخدم معاه فخاصك تعرف علاش نتوما مجموعين وخاصكم تكونوا مديفينين ومحددين كل واحد وشنو لابور ديالو. من الاغلاط اللي كانوا انا عندي في التجربه ديالي هو كانوا بعض المرات كنقدر يكون معايا واحد في الفريق غير حيت هو كيعرف يبيتشي وانا ما كنعرفش نقدم مثلا المشروع. علاش؟ غير حيت انا ما قادرش نتخطى واحد الاشكاليه اللي عندي باش انني ايفيكتيفمون سميتو زعما كيفاش نقول لك نقدم المشروع لواحد المستثمر ولا واحد الشريك ولا غير واحد العضو في الفريق. فهاد القضيه ديال الشوا ديال الناس اللي معاك خاصها تكون مهمه. ماشي مشكل انك تغلط فيها،
الحاجه الزوينه فاش انكم كتبداو بكري. هنا غادي نخالف واحد الناس شويه في الراي، حيت كاين بزاف ديال الناس اللي كيقول لك المقاوله خاص تبدا حتى كتاخذ واحد التجربه في العمل اللي كبيره شويه، اللي كدير لا جيستيون دو ريسك سكي لوجيك، كتكون عندك واحد الاحتياط ديال 6 شهور ديال العام باش تقدر تعيش، كتمشي تكمل لو بيزنس ديالك. وتيقول لك زعما ما يمكنش تبدا هادشي صغير، بالعكس الحاجه الحلاوه ديالها الا بديتي مشروع صغير وكمل راه مزيان. مي الا ما كملش، سواء انك غادي دوز لمشروع واحد اخر، سواء انك داك لو تيك وداك الليبره وديك الشوكه غتبقى مضروبه فيك حياتك كامله. يعني عندك لي باز، عندك الاسس، عندك واحد الاغلاط اللي عشتيهم، عندك واحد المرجع ديال اي وقيته ورا خدمتك. الا طلعت لك في الراس غادي تقول، ولا بانت لك الفكره اللي باغي دير غترجع تعاود تقول اجي نجرب. تقدر تكون كتجرب اون باغال مع قرايتك ولا مع خدمتك. هذا الغلط اللي ديغنيغمون كنت كنهضر مع زين براشيد، كنا هضرنا في هذا لو بوين هذا بزاف ديال علاش كنحطوا الضغوطات لبعضياتنا وكنعطيو واحد لوبسيون وحده اللي كاينه للناس، هي انه الا بغيتي دير واحد المشروع ديالك كيخصك تحبس الخدمه اللي عندك. الوغ كو بالعكس ديك الوقيته اللي كتخدم فيها تحاول تلقى واحد الوقيته اللي تبدا دير ديك التجربه اون باراليل. انت كتحاول كتشوف واش داكشي خدام ولا ما خدامش. لقيتيه ما خدامش وما عجبكش الخدمه ديالك، ماشي بالضروره تقلب على مشروع، تقدر تبدل غير الخدمه، تمشي تساهم كمقاول في وسط واحد الشركه. يعني بلاص ما كتقول تشوف راسك كاوبيراتور، مي كتشوف راسك كواحد الكادر، كواحد الانسان اللي عنده واحد المهارات اللي قادر يكبر بالزربه. اذا هادشي اللي كنشوفوا يس مثلا دابا كنهضر على لي لوغيا ديال اناكتوس، وهنا شفت امين دار تحيه اناكتوس فيا، وكنهضر على اناكتوس حيت سي من اكبر البلايص اللي تعلمت فيهم، لا كمومبر لا كستاف لا بروبليم دو كونيكسيون جو بونس عند وليد. كنسمعك دابا، عاد كنسمعك. ماشي مشكل. اليوم كنت مبارطاجي بزاف الكاد جي، دونك واقيلا تكون يس بلان. دونك فهمتيني، كيف ما قلت لك البلان ديال الفريق مزيان زعما تجنبوه. الحاجه الاخرى اللي نقدر نقول زعما ماشي الصراحه تجنبوها، مي هي بعض الاغلاط اللي باينه واللي واضحه بزاف، واللي كتعرفوا شي ناس واحد اخرين سبقوكم في ديك التجربه. فمهم انكم تمشيو تسولوا. ما عمركم تقولوا لا حنا غنديروا داكشي بطريقه مختلفه الوغ كنت ما عارفش داكشي اللي داروا دوك الناس بطريقه مزيان. كاين اللي غتمشي تسولو يقول لك داكشي راه ما خدامش. مي مهم انت اللي مهم عندك هو تعرف هو شنو جرب، باش انت تجرب داكشي اللي هو جربه بطريقه مختلفه وتقدر تجربه هو نيت وتاخذ عليه زعما كيفاش نقول لك، تاخذ عليه واحد الاستنتاجات مبدله. دونك ما ديرش ديك القضيه ديال لا انا صافي غادي نخدم بوحدي وما غاديش زعما نتشاور مع الناس اللي سبقوني في نفس الميدان ولا في نفس التجربه. الحاجه الاخرى زعما اللي نزيد ناكد عليها هو ان دابا ماشي بالضروره خاصك تخترع باش انك تخلق واحد القيمه في المجتمع. في المغرب ما محتاجينش الاختراعات بزاف وكلشي قد ما محتاجين غير نتانسبيريو من شنو كاين في بلايص واحد اخرين، وغير بعدا هذا التفكير ديالنا نخدموه ونبداو بدي تخوك صغارين بعدا نادابتيهم ونكيفوهم مع السياق ديالنا ونكبروهم بشويه بشويه. يس وليد، كاين واحد لا كيسيون هي واش لي ماروكان كي انفيستيو في لي ستارت اب على برا؟ واش لي ماروكان كينفيستيو في ستارت اب على برا؟ نقدر نقول لك واحد الاقليه بزاف. حيت كينفيستيو في ستارت اب سيتادير المهم زعما كاين اللي كنعرفهم بزاف كياخذوا زعما دي باغ قلالين كيشريو كيف ما كنقولوا اسهم صغيره في فيسبوك في جوجل ولا في ديك بحال هكا. كاين اللي كيديروا مثلا في اللعيبه ديال الكريبتو كورنسي كيديرها بحال انفستيسمون. كاين اللي كيستثمر في مقاولات بعض المرات صغيره برا المغرب. مي ما كنظنش زعما كو سي ان تروك اللي زعما متداول بزاف. باغ كونطخ المغاربه وسورتو الناس اللي عندهم فلوس في المغرب ولاو كيفكروا انهم ينفيستيو في الناس ويستثمروا في الشباب اللي كاين في المغرب لا كنعرف شنو كيدير. اوكي، كاين كيسيون اخر هي شنو رايك في الكوليكت ديال لي فون بالنسبه لي ستارت اب اللي عاد غادي يبداو من ابخي زعما هاد لا بيريود ديال كورونا؟ زعما واش غيبقى يس الايرلي ستيج؟ اسمح لي كاين ماشي الميساج ديك الاول باش فهمتو. كيف ما قلتي سميتو البيزنس انجلز ولا الايرلي ستيج انفستمنت زعما خدام بزاف في المغرب. بداو كيتحركوا دي فون بشويه بشويه. كاين الفون لا غازيل، كاين واحد الفون دارتو ماتش ان انفست دارتو لا فاكتوري. كاين بزاف البلاص ماشي كثار مي بداو سكي انتريسون. مي خاص عاوتاني حتى الشباب والناس اللي غادي يستافدوا من هاد لي فون هادو ولا غيتم الاستثمار فيهم خاصهم يونوري ويشرفوا هاد زعما هاد لي زوبورتونيتي. هنا السؤال اللي قلتي لي على ود الكوليك زعما على ود لي فون من وراء الكوفيد.
فاذا كان المشروع واجد وكل شيء ما كنظنش ان غيكون مشكل كبير في لي فون، بالعكس غيتزادوا لي فون على ود كيفاش ان الناس غيقدروا يصلحوا المشاكل اللي كاينين في الكوفيد. يعني هادو دابا كاينين بليزيور فون زعما انترناسيونال وزعما انترناسيونال اللي كان زعما نيت في التجربه ديالي في الخدمه اللي كندوزو عليهم، اللي ديدي يس. غير كيفاش انك الناس يعاودوا يشيبيو في هاد الخمس سنين الجايه، 3 سنين 4 سنين على ما بعد الكوفيد، وكاع دوك الاولويات اللي كانت مهمه وما كناش ردين ليها البال كبلدان وكمقاولات اللي هي التعليم، الصحه، النقل، المهم النقل، التواصل، بزاف د الحوايج اخرين. فغيكبر وغيتزاد فيها الانفستيسمون اكثر، مي ما غيتزادش الانفستيسمون. هو النقطه كنعاود ناكد وكناكد عليها، والله يجعلني نبقى نعاودها حتى الصباح، ماشي اول نقطه في المشروع. فهي واحد الحاجه اللي كتجي من بعد من المشروع ديالك كتجربو، يعرف بلي راه خدام. اللي كتقول للناس باللي انا خدمته بتال تال غوسورس، لا عطيتوني تال تال غوسورس، اشنو نقدر ندير؟ ماشي انت كتقول لهم راه واقيلا لا عطيتوني واحد مثلا واحد 200,000 درهم، واقيلا ممكن انني نقدر ندير بهذا البلان هذه، حيت داكشي عندك له غير اسامبشنز، غير فرضيات اللي ما مبنياش على معلومات اللي خديتيها من التجربه الحقيقيه. اوكي. وليد، ما بقالناش بزاف، باقي لنا 2 مينوت. عندي ليك واحد لا كيسيون. الشخص اللي اثر فيك ولا اللي ساعدك في لا كارير ديالك، بغيتي تذكر الاسم، بغيتي ما تذكرش ما تذكرش، يعني شي حاجه سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف، ولكن اثرت فيك وانت رجعتيها بوزيتيف باغ اكزومبل. نقدر نقول زعما المهم نقدر نقول زعما ثلاثه ديال الناس وواحد النيفو الرابع. نقدر نقول زعما الاسره ديالي، حيت بدات البلان ديال انهم خلاوني نعوم بحري. يعني فهمتيني ان ماشي بالضروره كان خاص يكونوا زعما جزء عميق في داكشي اللي كندير، مي كان واحد الوقيته فهموك ان خاص ندير داكشي وصافي، الله يسهل عليك باغي دير داكشي ديرو، حنا غادي نتابعينك زعما من البعيد، الله يوفقك فهمتيني، الله يسهل. ومن بعد صافي كيولي بحال واحد سبورتيف سيستم. الحاجه الثانيه زعما واحد الانسان اللي زعما بين الناس اخرين بزاف اللي لهمني، وزعما اللي الطريقه ديالو في التفكير كان عليها اثر كبير عليا، اللي هو عندنا العديوي. نقدر نقول درجه اخرى كانت تماها، كانت واحد السيده كوثر الزروالي، كانوا ناس اخرين. مي عندنا زعما خير عليا سابق، وسيتي فريمون كنحس بداك الوقيتات فاش كنت اشاك فوا كنحتاجو، وداك لو بوست هنا، والاهميه يكون عندك واحد المينتور اللي ولفتي تخدم معاه، اللي غادي انت معاه مزيان. من بعد نقدر نقول باللي وليد، كيفاش اسمح لي غادي نقطعك، باقي 20 ثانيه. شوف، عندي نسقسيك تقول لي واحد الجواب في كلمه. اذا كان عندك واحد البوفوار ولا كانت عندك شي عصا سحريه، شنو غادي تبدل؟ الناس يبقاو يديروا بلاص ما ينقروا. اوكي. سمحوا لي، باقي 15 سكوند. هذا هو اللايف اللي كان مع وليد مشروح. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده مع ضيف جديد وموضوع مختلف. باي باي.